السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي. Hello everybody, hope you are all doing well. So I am Mesa, your teacher of English. Welcome to my channel. In today's lesson we are going to learn tips on how to improve your vocabulary. يعني طرق مضمونة وسهلة جدا لتطوير وتعلم كلمات جديدة في اللغة الإنجليزية. لكن قبل البدء بالدرس أو الفيديو لا تنسوا تشجيعي بسبسكرايب، إعجاب بالفيديو، كتابة تعليق مشجع ومشاركة الفيديو مع كل أصدقائكم. Thank you so much. Now let's start the video. الطريقة الأولى لتطوير المفردات باللغة الإنجليزية هي read and listen. You really need to read a lot. Books, newspapers, articles, wherever you want. Like you really need to read. اقرأوا ما شئتم. كتب، مقالات بالإنجليزية، قصص قصيرة، أي شيء. استمعوا إلى الإنجليزية كثيرا. النقطة الثانية هي have a word of the day. ماذا نعني بهذا؟ have a word of the day يعني اختر كلمة. مثلا اختار كلمة door وهي باب وأستعملها كثيرا في هذا اليوم. أختار كلمة door وأحاول استعمالها قدر المستطاع. أخلق الحديث لكي أستعمل هذه الكلمة. هكذا يعني سأتذكرها كثيرا. Have a vocabulary list on a wall at home or in your office. يعني اكتب اكتب قائمة كلمات تريد حفظها مثلا في هذا الأسبوع أو في هذا الشهر إلى آخره، وألصقها في المكان الذي ستراها كثيرا، وكلما رأيتها ستقرأ الكلمات وستساعدك على حفظها. play games. يوجد العديد من التطبيقات في الهواتف حول تعلم اللغة الإنجليزية أو حول تعلم المفردات الإنجليزية. حملوا هذه التطبيقات، يعني يوجد العديد. اكتبوا فقط English vocabulary games وستجدون العديد منها. دائما استعملوها، ستساعدكم على حفظ الكلمات. Learn about English culture, British, American, Australian, etc. culture. يعني كلما شاهدتم أفلام الوثائقية، برامج متعلقة بالثقافة الأمريكية أو البريطانية أو الأسترالية، يعني الثقافة الإنجليزية بصفة عامة، ستساعدكم على تعلم الكثير من المفردات الإنجليزية وتعلم الثقافة أيضا. Try vocabulary quizzes. ماذا نعني بهذا؟ يعني هي عبارة عن اختبارات قصيرة جدا لامتحان يعني مستواكم في اللغة الإنجليزية. ستجدونها على الانترنت. اكتبوا فقط English vocabulary quizzes، ستجدون العديد منها. Write down new words. دائما كلما تعلمتم كلمة جديدة اكتبوها، سواء في القائمة التي تحدثنا عنها أو اكتبوها في كناش أو في كراس دفتر، يعني دفتر خاص بالمفردات والذي تقرؤونه دائما. هذا يساعدكم على تذكر الكلمة، فكلما قرأتموها كلما ستتذكرونها أكثر. Use pictures. عندما تربطون الكلمة بصورة معينة، هذا سيساهم كثيرا في تذكر الكلمة. إذا تعلمتم كلمة بدون ربطها بأمر معين،
هذا سيصعب عليكم حفظها، لذلك استعملوا الصور كثيرا في تعلم المفردات الإنجليزية. Learn with other people. Learn with other people. في ماذا سيساعدكم التعلم مع أشخاص آخرين؟ ستتنافسون، يعني يوجد دائما شخص يشجعك على التعلم أكثر، لن تفقد الحماس، وستتعلمون من بعضكم البعض، أنت تعلمهم بعض الكلمات، هم يعلمونك بعض الكلمات إلى آخره. Do not be scared. Do not be scared. Do not be scared. لا تخف، لا تخف من تعلم اللغة الإنجليزية، لا تخف من تطوير مفرداتك في اللغة الإنجليزية، لا تبقى في your comfort zone، يعني في منطقة الراحة. اخرج من منطقة الراحة وتعلم مفردات جديدة، لا تخشى من ذلك. Associate a new word you learn with people and events. Associate a new word you learn with people and event. مثل ما تكلمنا عن ربط الكلمة بصورة، هنا نفس الشيء، تربط الكلمة التي تعلمتها بشخص، مثلا تتعلم كلمة جديدة وتربطها بشخص معين أو تربطها بمناسبة معينة ستساعدك على تذكرها. Use the new word with other sentences. Use the new word with other sentences. يعني تعلمت كلمة جديدة أو اخترت كلمة لهذا اليوم، مثلا قلنا في الطرق السابقة سأختار كلمة door وهي كلمة باب، هنا سأخلق جمل ويعني أدخل كلمة door في هذه الجمل. Learn the roots of words. Learn the roots of words. The roots وتعني الجذور، يعني أصل الكلمة. مثلا هنا عندنا أصل الكلمة هي sun وهي الشمس sun. من كلمة sun سأتعلم sun, sunny, sunrise, sunset إلى آخره. هذا سيساعدك على تعلم كلمات جديدة. Repeat the word at least 7 times to remember it, and then start to use it. Repeat the word at least 7 times to remember it, and then start to use it. يعني عندما تتعلم كلمة جديدة أعد قولها 7 مرات، من ثم ابدأ باستعمالها. Create vocabulary themes. Create vocabulary themes. ماذا نعني بهذا؟ عندما نكتب قائمة الكلمات لا نخلط أنواع الكلمات أو أصناف الكلمات. مثلا أكتب قائمة كلمات حول الحيوانات فقط، أو حول النباتات فقط، أو حول الرياضة فقط، أو حول الطبخ فقط. أوكي، لا تخلطوا. Learn new vocabulary through English stories, films, podcasts, etc. Learn new vocabulary through English stories, films, podcasts. هذا ما قلته وأقوله دائما. شاهدوا الأفلام، اقرأوا القصص، استمعوا إلى البودكاست، شاهدوا فيديوهات على اليوتيوب وتعلموا منهم المفردات. Create antonym and synonym word lists. Create antonym and synonym word lists. أوكي، هذا ما بدأناه في قناتنا. قمت بوضع درس حول الأضداد، وهذا سيساعدكم كثيرا على حفظ الكلمات وتعلم كلمات جدد. Learn prefixes and suffixes. Learn prefixes
and suffixes. We are going to explore a lesson about prefixes and suffixes together, okay, in my YouTube channel إن شاء الله very soon. سأقوم بوضع دروس خاصة بالprefixes و suffixes في القناة قريبا جدا. Use flashcards. Use flashcards وهي البطاقات التعليمية يوجد فيها مثلا الصورة والكلمة تحتها، وهنا تستطيعون لعب games بهذه الفلاشكاردز بهذه البطاقات التعليمية أو القيام بquizzes vocabulary quizzes etc. okay. Give yourself weekly words list to use. Give yourself weekly word list to use. مثلا هذا الأسبوع أكتب قائمة. هذه القائمة مكونة مثلا من 10 كلمات أو 20 كلمة أنتم ومستواكم، وأجبر نفسي على استعمال هذه الكلمات خلال هذا الأسبوع بكثرة. Write an explanation of the word in English. Write an explanation of the words in English. مثل ما قلت لكم عندما تتعلمون كلمة جديدة اكتبوها في الدفتر، وعندما تكتبون الكلمة في الدفتر لا تكتبوا معناها بالعربية أو الفرنسية إلى آخره، اكتبوا معناها بالإنجليزية، هكذا ستتعلمون مفردات جديدة أكثر. When watching English videos, turn on subtitles. When watching English videos, turn on subtitles. عندما تشاهدون فيديوهات بالإنجليزية أو أفلام بالإنجليزية أو أفلام وثائقية بالإنجليزية دائما شاهدوا subtitles وهي الكلمة. Enjoy using new words each time. Enjoy using new words each time. لا تخافوا من تعلم اللغة الإنجليزية، استمتعوا باستعمال كلمات جديدة، استمتعوا بخروجكم من منطقة الراحة، استمتعوا بمنافسة أنفسكم. Learn the vocabulary you need to study. Learn the vocabulary you need to study. أولاً عندما تبدأون بتعلم اللغة الإنجليزية أو أي لغة دائماً ابدأوا بتعلم الكلمات التي قريبة منكم التي تساعدكم في مجال عملكم أو دراستكم، ثم اذهبوا إلى الكلمات الأخرى. Use visual dictionaries. Use visual dictionaries أو نسميها Pictionaries. Visual dictionaries أو نسميها Pictionaries. ماذا تعني؟ وهي القواميس المصورة. القواميس المصورة. قلت لكم وأعيد أن الصور وربط الكلمة بالصور أو events ستساعدكم على تذكرها. Find a writing partner. Find a writing partner. جد صديق أو زميل وتنافسوا على كتابة. مثلا كل يوم تكتب أو كل أسبوع أنت وصديقك اكتبوا فقرة حول أي موضوع، أنتم اختاروا الموضوع واكتبوا فقرة حوله. هكذا مع مرور الوقت ستلاحظون تحسن ملحوظ جدا. Avoid making random word lists. Avoid making random word lists. ماذا نعني بهذا؟ Avoid يعني تجنبوا وضع قوائم ليست من نفس الصنف. كما قلت لكم حاولوا وضع قائمة لها نفس الصنف من الكلمات حول الرياضة، حول الطبخ، حول الطب إلى آخره.
Assign different colors to different words. Assign different colors to different words. مثلا الأفعال اكتبوها باللون الأخضر، الأسماء اكتبوها باللون الأحمر، يعني adjectives باللون الأصفر إلى آخره. Describe the world around you. Describe the world around you. يعني حتى تستعملوا vocabulary اللي عندكم، يعني المفردات التي تعلمتموها. دائما حاولوا أن تصفوا العالم حولكم، أن تصفوا الأشخاص، أن تصفوا، يعني you create your own words, your own sentences, etc. Read more attentively. Read more attentively. يعني هدفي هو تعلم كلمات جديدة. عندما أقرأ قصة أو أقرأ رواية أو أقرأ مقال، أقرأ بتمعن، لأن هدفي هو تعلم كلمات جديدة. أوكي؟ اقرأوا بتمعن. Apply the new words you have learned in daily conversations. Apply the new words you have learned in daily conversations. هذه دائما أقولها لكم، دائما استعملوا الكلمات التي تعلمتموها. اخرجوا من منطقة الراحة، استعملوها في محادثاتكم اليومية. Set a goal of finding and remembering new words every day. Set a goal of finding and remembering new words every day. دائما نافسوا أنفسكم لإيجاد كلمات جديدة، لتعلم كلمات جديدة، لتذكر كلمات جديدة، كلمات تعلمتموها ونسيتموها في الماضي. دائما نافسوا أنفسكم على تذكرها. Make your own vocabulary tests. Make your own vocabulary tests. يعني جهزوا امتحانات خاصة بكم وبمستواكم وبميولكم لاختبار مفرداتكم باللغة الإنجليزية. كن أنت أستاذ نفسك. Enjoy your learning process. Enjoy your learning process. استمتعوا بهذه اللحظات، لحظات تعلم لغة جديدة، لحظات تعلم كلمات جديدة، لحظات استعمال كلمات جديدة، وخاصة استمتعوا بكونكم تخرجون من منطقة الراحة وتنافسون أنفسكم. وإلى هنا أصدقائي نصل إلى نهاية الفيديو. أتمنى أن تكونوا استمتعتم واستفدتم ولو بالقليل. أشكركم يعني جزيل الشكر على دعمكم وتشجيعكم المتواصل. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like, write a comment and share the video with all your friends.